الشهداء ملئت ساحاتها بجثث الأطفال، شعب ذاق الأمر وسقيا بماء النقم، والعرب في بيوتهم نائمون. خانك من يزعمون بالعروبة، خانك من يزعمون بالإسلام دينا، وهم جرذان تحت طاولة الغرب يزحفون. لم أجد كلاما أصف به تلك الحقيقة السوداء سوى دموع بدل الحبر ملأت ورقي، ولكن أقول في نفسي: حكامنا حكام العرب، حكام أنذل زمان. لمناك كنا حامس معنا ربي ولابس، انا خرج في احساس لو السيف هذا الكيس. صغار تحارب على الوطن، تونس رفع على من، ما خلوكش ابدا ديما معاك في المحن. بس عدين انا غير، ربي يعرف المسيره، سفر جنة قعدتي خويتي خرجة في الكفن، غدوة خير قسما واذا مني عهدا. بلاد الكل واقفة معاك، من الكبير للصغير، تونس معاك في الاتاك، عالسفر جنة قعدتي. عربوا منا بس اختيارك في لسن تونس معك، وحتى بليش كارتوش عادي ولي تربع شر. احنا ما نحيروش، عربوا جملة من رخوش. حب نعيش اللحظة، اخويتي ما تخاف لو كتويتي تحت. فلاش باك يتعاود كل ليلة لو كتويتي تحت. غزة تعني الاخويت في الدم، غدوة يزول الهم. ورقة وجف القلم، نحارب عليك لنسيل الدم.